وصفه السردين المعتمدة عندي بلا قلي بلا زيت بلا روينه، ما كاينش اللي جربها وما عجباتوش. كناخذ ال hachoir كندير فيها المعدنوس، غادي نضيف الثومه وغادي نطحنهم. ال hachoir كتسهل عليكم الخدمه، ممكن تقطعوهم لا بغيتو. كنزيد عليهم التوابل اللي غادي نكتبهم لكم لتحت: قزبر يابس، سودانيه على حسب الرغبه، دامتي ديال الحوت، معلقه صغيرة من الهريسه الا كتبغيو الحار، شوية صلصه الصوجا اختياريه، الملح ونص حامضه. كنزيد شوية تاع صلصه ديال الطماطم، كتعطي مذاق زوين، كتبقى اختياريه، شوية زيت الزيتون وكتخلطوهم. هاد الشرموله هادي ديال الحوت ممكن ديروا فيها اي حوت بغيتو من غير السردين. هنا درت الميرلا، كديروا عليها شوية الزيت وكتدخلوها الفران كطيب. والسردين نفس الطريقه، خديتو غسلتو وكديروا الشرموله هكذا الوسط، شوية هكذا من برا، وكديروها في الفينو او la chapelure اللي بغيتو، كديروا عليها شوية الزيت وتدخلوها الفران من تحت ومن الفوق حتى كيطيب. هاد السردين راه كيجي زوين بزاف وحسن كاع من المقلي وصحي. الا سبق لكم جربتوه قولوها لي في les commentaires، ولا مازال ما جربتوه ضروري تجربوه، غادي يعجبكم بزاف.